دي حالة لمريض كان عنده history of stroke قبل كده، وجاي دلوقتي presented بالpicture دي في الفولو اب بتاعه T1 T2 flare. طبعا واضح ان في جزء left cerebral hemisphere تحديدا الفرونتال لوب او الفرونتال parietal region في signal abnormality واضحة وvolume loss T1 hypointense T2 hyperintense وفلير بنلاقي فيه mixed signal hyperintense وhypointense بتزيد في مناطق السيجنال الهايبرينتنس وفي مناطق تانية بنشوف السيجنال الهايبوانتنس. الليفت لاترال فنتريكل dilated، ولما نجيب مقاطع تانية في الصورة هنبدأ نشوف ان كمان جزء من الفنتريكل بدأ يفتح على الانكفالوماليشيك اريز وخلاص بقوا كافيتي واحد تقريبا. الصورة كمان بتبين لي ان الاكستنشن of this hyper intense signal واصل كمان لحد التمبرال لوب، وزي ما احنا شايفين هنا ان الليفت cerebral peduncle او الcerebral cross فيها volume loss، ودي باينه سواء في الاكزيال كات او في الكرونال كات، ان باين جدا ان في فرق حجم ما بينها وما بين الcerebral cross of the right side. دي حاله كده نقدر نشخصها بالكامل ان هي chronic infarction بكل المانيفستيشنز اللي احنا شفناها دي. فلما نيجي نكتب الحالة دي نوصفها بالشكل ده بالظبط: left frontoparietotemporal old ischemic infarct in the form of encephalogliosis with subsequent exvacuodilatation of the left lateral ventricle, formation of porencephalic cysts and Wallerian degeneration. دلوقتي بقى احنا هنعمل ديسكشن على كل معاني الكلمات اللي احنا قلناها دي. يعني ايه انكفالوجلايوزس، يعني ايه exvacuodilatation، يعني ايه formation of porencephalic cyst and Wallerian degeneration. ايه الفرق بين كلمة انكفالوماليشيا وانكفالوجلايوزس او جلايوزس؟ دي حالة فيها infarction باين فيها جدا في الفلير سيكونس ان انا عندي خلاص حتة بقت مية، الجزء السي اس اف لايك هو ده الانكفالوماليشيا. انكفالوماليشيا according to definition is following CSF signal on all pulse sequences. في التي 1 تلاقيها مطفيه، وفي التي 2 تلاقيها منوره، وفي الفلير تلاقيها مطفيه برضو لان انا بطفي الميه في الفلير. فالجزء الاسود ده هو ده الانكفالوماليشيا، لكن الجلايوزس هو الابيض اللي حوالين الانكفالوماليشيا. علشان كده الحالة بتاعتنا كانت مليانة جلايوزس. بصوا الحالة بتاعتنا فيها فلير هايبر انتنسيتي، كل الحتت دي منورة. وات از دي؟ هو ده الجلايوزس، زائد مكان زائد شوية اجزاء كمان فيها هايبو انتنسيتي زي السي اس اف لايك دنسيتي، فده انكفالوماليشيا. لكن هنا في المقطع ده بيغلب الجلايوزس بشكل كبير جدا على الحالة. يبقى اذا انا لازم ابقى فاهم كويس جدا الفرق بين كلمة انكفالوماليشيا وهو المقصود بيها ان حاجة بتعبر لي عن حدوث liquefactive necrosis within the brain tissue بتخلي البرين برينكما بقت liquefied زي سي اس اف بالظبط، انما جلايوزس ده بيعبر عن جلايال سيل اكتيفيشن، وده بيظهر في شكل T2 and flare hyper intensity. طب هعرفها من التي 2 ولا من الفلير؟ هعرفها من الفلير، لان كده كده كل حاجه في التي 2 بتكون منوره، انما في الفلير انا بطفي الميه والجلايوزس مش ميه فمش هيطفي، هيفضل نور. يبقى الجزء الاسود ده انكفالوماليشيا، الحاجات البيضة اللي حواليه جلايوزس، والبروسيس كلها انكفالوجلايوزس. وده شبيه بالحاله بتاعتنا، لكن الحالة بتاعتنا كانت على اكستنشن اكبر بكتير قوي. ايه الفرق بين الاكسفاكيودايليتيشن والبورينكيفاليك سيست؟ اكسفاكيودايليتيشن المقصود بيه ان انا عندي جزء حصل في انكفالوماليشيا فبدأ الفنتريكل اللي ريليتد ليه يتشد ويوسع، هو ده المقصود باكسفاكيودايليتيشن of the ventricular system. Porencephalic cyst ما هو الا exvacuodilatation
لكن كمان بدأ الانكفالوماليشيك اريا دي تفتح على الفنتريكل والاتنين يبقوا كافيتي واحد، مفيش ventricular wall. خلاص الفنتريكولار وول راح، فاصبح الفنتريكل اللي كان في اكزفاكيو دايليتيشن جزء من الانكفالوماليشيا اللي ريليتد ليه. احنا اتكلمنا قبل كده في المحاضرات عن الووليريان ديجنريشن. هو ده الووليريان ديجنريشن. ايه المقصود بيه؟ ان اي افكشن يحصل في الكورتكس او الوايت ماتر البروكسمال، فبيؤثر على السيجنالز اللي هتمشي في الاكسونز اوف ذا وايت ماتر اللي كانت بتسبلاي هذا الكورتكس، فساعتها الفانكشن اوف these axons within the white matter هتقل، فهتبدا تظهر لي في صور معينه، سواء في سيجنالز بتتغير في الوايت ماتر، في فوليوم لوس بيحصل، او في اشهر حاجه خالص اللي هي cerebral crus تبدا تظهر. This is what's called Wallerian degeneration. بيعبر عن degeneration بيظهر لي انا في البرين سيكولي لوايت ماتر افكشن ما حصلهوش حاجه، انما هذا الوايت ماتر كان هو الخاص بالنيوكلياي اللي في الكورتكس اللي اتدمرت، فاصبح more signals within this white matter is affected لان النيوكلياي بتاعتها ما عادتش شغاله. في حاجه شبيهه كده بيه اسمها crossed cerebellar atrophy، مش هتشوفوها كتير زي الوليريان ديجنريشن. هو نفس تقريبا الكونسيكونس، ان بيبقى فيه عندي cerebral hemisphere كله affected غالبا بانفاركشن، يبدا الكونترالاترال cerebellar hemisphere هو كمان يتاثر ويبدا يحصل فيه تغيرات اهمها volume loss. This is what's called crossed cerebellar atrophy. حتى في البرفيوجن ستاديز والبيت ستاديز والحاجات دي بيلاقوا ان الفانكشن اوف ذي cerebellum هو كمان اتاثر. يعني دي حاله cerebral hemisphere normal في perfusion كويس جدا، و cerebral hemisphere affected hypoperfused بسبب ان هو في infarction. هنلاقي ان الكونترالاترال cerebellar hemisphere هو كمان hypoperfused، لكن الcerebellar hemisphere الابسيلاترال to the affected area normal. ده بسبب ايه؟ ان الcerebral hemisphere اللي اتأثر ده بدأ يعمل ما يسمى crossed cerebellar atrophy. ده على مستوى السي تي، انما على مستوى الفانكشنال ستاديز او البرفيوجن احنا بنسميه crossed cerebellar dysgenesis. ده المقصود بيه ان هو بالظبط crossed cerebellar atrophy، لكن على مستوى الفانكشنال ايمج، على مستوى البرفيوجن ستاديز. احنا كده اتكلمنا عن حالة واضحة جدا لسيكولي اوف كرونيك انفاركشن، فيها جلايوزس، فيها انكفالو جلايوزس، فيها كل الكونسيكونس اللي ممكن يحصل، سواء اكزفاكيو دايليتيشن، بورنكيفاليك سيست، ووليريان ديجنريشن، واتكلمنا عن اخو الووليريان ديجنريشن كمان اللي هو ما يسمى crossed cerebellar atrophy. مش هتشوفوه كتير زي الووليريان ديجنريشن. شكرا.